Franchement مزيانه، بدل شي changement جاو مزيان. مع امرابط كان fatigué الماتش الاول، خرجوا دار la compo زينة مع سيباري en faux neuf، مزيانه parce que سيباري في PSV كيلعب faux neuf، كيبوجي بزاف. وابراهيم دياز تبارك الله عليه، درنا شي ماتش مخير 3-0، la confiance مزيانه ل huitième de finale باش نكومونسيو مزيان élimination directe. هذا هو الفريق الوطني اللي كنعرفوا اليوم. كنستناو درك، خصنا نكونفيرميو Coupe du monde 2022. مشينا بعيد، خصنا نربحوا la CAN ان شاء الله في الدار ديالنا ونكونتينيو مع 2026 ان شاء الله. شكرا، ميرسي. شكرا. يعني كي جاكم بالنسبة للمقابله الاولى؟ اليوم الصراحة حسينا باللعابه كيتقاتلوا في ال terrain، حسينا باللعابه باغيين يبينوا واحد اللعب اللي هو اللعب ديالهم اللي كيعرفوا يديروا، un jeu qu'ils savent faire، un jeu qui nous régale en tant que Marocains. ان شاء الله نتمناو يبقاو على هذا المسير، وان شاء الله بغينا la CAN تبقى عندنا، la Coupe d'Afrique تبقى عندنا هنايا في المغرب ان شاء الله. وكفريق ثاني نبغيو خوتنا الجزائريين. ديما المغرب. بغاو تا هما يديوها، لا ما ديناهاش حنايا خليوها لخوتنا الجزائر. Je parle pour qui؟ Mais parle، frère. Bah, frère, vas-y. Non, non, bah, vive le Maroc, c'était un très bon match. On était très fort. Là, on a montré aux gens que de quoi on était capable. 3-0. On a fait 1-1 contre le Mali, ça s'est mal passé, mais là 3-0. Et vive le Maroc. Le sang.